السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبداو هذا الفيديو، قبل ما تشوف هذا الفيديو ضروري دير لايك و بارطاجيه مع صحابك، اتفقنا؟ باش هكا تشجعوا نديروا لكم فيديوهات وحدين اخرين. انت الا كنتي باغي تشوف درس اخر كليكي هنايا في هذه البلاصه هذه اللي الفوق هنا على اليمين، وغادي يطلع لك واحد البلاي ليست فيها كاع لي كور اللي كنديروا ديال بروميير اني كوليج. السلام عليكم. Bonjour mes élèves, c'est votre prof Ilmouden. Le cours d'aujourd'hui est pour les premières années collège, séquente à deux droites parallèles et angles. On commence par la définition des angles alternes internes. Premièrement, définition des angles alternes internes. Deux droites coupées par une séquente forment deux paires d'angles alternes internes. On commence par la traduction. نبداو par exemple بانجل هي الاولى. انجل هي زاويه. par la suite angle alterne interne deux droite كنقولوا une droite هي مستقيم puis coupé يتقاطعان séquente قاطع هي قاطع شنو اخر deux paires زوج angle alterne interne هي alterne هما نكتبها هنا متبادلتان داخليا، زاويتان متبادلتان داخليا. إذن هادو دابا هما لي زونغل اللي غادي نشوفو في هاد البروميير بارتي. فوالا هادو هما لي شونس اللي غنشوفو، نحطو هنا. إذن غنقراو هادشي. دو droites coupées par une séquente forment deux paires d'angles internes. نشرح لكم par des exemples. Soit par exemple deux droites, première droite, deuxième droite، وكاين واحد سيكونت هو قاطع، ديروا بالكحل قاطع يعني واحد المستقيم تيقطعهم بحال هكا صافي. هاد لي دو droites نسميوهم باغ اكزومبل لا droite دي et la droite دي بريم، et la séquente هذا القاطع نسميوه باغ اكزومبل دلتا. فوالا هاد دلتا هذا كيكون جوج ديال الازواج ديال الزوايا كيتسماو الترن انترن متبادلتان داخليا. هاد الزوايا انا غنوريهم لكم دابا. غناخدو هاد لابارتي هادي فوالا، غنشرح لكم على الشكل رقم واحد. كونترول اكس نحيدو كاع. فوالا غنشرحو على هاد الشكل هذا، من بعد نعاودو نفس هذا الشكل ونشرح لكم بان كاين عندنا كوبل واحد اخر. البروميير كوبل الزوج الاول ديال الزوايا اللي كيتسماو الترن انترن، اولا خاصهم يكونوا انترن هما الا كانوا وسط هذا الشريط كنقولوا انترن يعني داخليه. مثلا باغ اكزومبل هذه الزاويه اللي كاينه هنا هذه لي اونفير مع هذه الزاويه هذه اللي هنا، خاصهم يكونوا بجوج لداخل يعني الداخل تاع الشريط هذا، ويكونوا متبادلتان داخليا يعني وحده في جهه وحده في جهه اخرى. كما كتلاحظوا دابا هاد لي دو هادو لي اونفير، هاد الزاويه هذه الاولى وهاد الزاويه هذه، لي دو angles envers sont alternes internes. Maintenant donnons un autre exemple. Par exemple désolé, soit deux droites, par exemple la première droite il y a la droite par exemple la droite D, deuxième droite D', comme ça, D', et une séquente par exemple la séquente نسميوه delta par exemple, elle forme un couple. نديرو par exemple bleu vert le bleu par exemple، نديروهم بالبلو احسن باش يبانو لكم مزيان.
شوف معايا مزيان قبيله درنا هادو كاين عندنا جوج اخرين هنايا ها هي لا بروميير اونغل ها هي وهذه هي الدوزيام الا لاحظتوا ils sont internes يعني كاينين في الداخل ديال هذا الشريط وما كاينينش نفس الجهه اذا ما خاصهمش يكونوا في نفس الجهه les deux ongles en bleu sont internes يعني متبادلتان داخليا يعني كاينين في الداخل ولكن كل وحده كاينه في واحد الجهه les ongles bleus sont alternes internes هاد الجوج هادو ils sont alternes internes اذا دابا هذا هو التعريف ديال les ongles alternes internes. Maintenant passons aux propriétés des ongles alternes internes. On commence par la propriété numéro 1. Si deux droites parallèles sont coupées par une séquente, alors elles forment des angles alternes internes deux à deux de même mesure. يعني في لو كا فاش كيكونوا لي droites parallèles كيكونوا لي زونغل alternes internes كيكونوا deux à deux de même mesure يعني كيكون عندهم نفس القياس. تبعوا معايا في هذا الشكل اللي غندير لكم دابا. غناخذوا واحد الشكل هنايا. Par exemple غناخذوا بروميير droite نسميوه لا droite AB. إذا عندنا واحد لا droite AB. غناخذوا اوتر droite شريطة انهم يكونوا باراليل يعني غناخذ droite باراليل هنايا باراليل بار سي بار واحد لو بوين سي هادو كيما كتلاحظوا ils sont parallèles هانتوما شفتوا ils sont parallèles يعني باراليل هما متوازيان. غناخذوا واحد لوتر بوين هنايا بوين دي باغ اكزومبل غناخذوا واحد لو بوين اخرى هنايا بوين اوب او باغ اكزومبل. غنجي دابا غندير واحد السيكونت هو واحد القاطع واخا اتفقنا. غنجي ندير واحد السيكونت ونشوفوا الزوايا اللي هما انترن كيفاش غيكون القياس ديالهم. تبعوا معايا ناخذ واحد لوتر بوين هنايا هكا وناخذ واحد السيكونت باغ اكزومبل ناخذوه هو المستقيم ا دي كما كتلاحظوا انتما ا دي. Les deux droites parallèles sont AB et DC, elles sont parallèles. Ou le قاطع ديالهم séquente هو AD. Maintenant mes élèves, essayons de mesurer les deux couples des angles alternes internes. On a les mesures. On a les mesures par exemple de l'angle EAD. Mesure de EAD هو 140,0 degrés. Donc 140 degrés. نشوفوا l'angle ADC شحال غيكون فيها ADC حتى هي فيها 140. دونك داكشي اللي قال لنا في البروبريتي قال لنا الا كانوا لي دو زونغل لي دو droites sont parallèles les angles alternes internes كيكونوا كيفاش متقايسين. شوفوا معايا غنبدلهم كيتبدل الميزور هنا 130,1 حتى هنا 130,1 كما بدلتي هادشي كامل. شوف ها الا بدلنا السيكونت بحال هكا باغ اكزومبل شوف شنو كيطرا 113,1 ماشي غير هادوك حتى ها انت شوف ديما كيبقاو دي زونغل انترن وكيكون عندهم ميم ميزور. رانا نشوفوا دابا الى حتى الاخرين هادو اللي هنا راه لا ميم شوز. عرفتوا علاش بعدا؟ حيت دابا هاد لونغل مع هادي اللي حداها هنا هادي مع هادي اللي حداها هنا راه عندهم الميزور هادو المجموع ديالهم كيساوي 180 حيت هما المجموع ديالهم حيت هما تيكونوا زاويه اون اونغل ان اونغل دروا كيكونوا واحد لونغل دروا اللي هي القياس ديالها 180 درجه. دونك ديما كيكون فيهم ميم ميزور كما كتلاحظوا هنايا شفتوا تري بيان. هاد لي دو حتى هما غيكون فيهم ميم ميزور. يمكن لي ميزور ديال الاخرين ها نتوما شوفوا معايا تو سويت فوالا اوب ها هو فيها 40. نشوفوا حتى هاد الاخرى اللي هنا 100% غيكون فيها 40 ها نتوما كيف كتشوفوا فيها 40. واخا نبدلو كتبدل لا ميم شوز كيبقى 80 كيف كتلاحظوا 107,8 اي فوالا. هذه هي لا بروبريتي نيميرو 1. الا كانوا هادو باراليل لي زونغل الترن انترن كيكون عندهم ميم ميزور.
لا بروبريتي نيميرو 2 سي لانفيرس، هي العكس تماما تاع هادشي اللي شفناه هنا. هنا قلنا الا كانوا لي دو دغوات باغاليل الزوايا المتبادله داخليا كيكونوا متقايسين. هنا العكس، سي دو دغوات كوبي بار اون سيكونت فورم دو زونغل انترن 2 ا 2 دو ميم ميزور، يعني فيهم لي ميم ميزور. يكفي انك تلقى غير جوج فيهم ميم ميزور، الوغ ils sont parallèles. شوفوا معايا هاد الفيغور، نحاول نوصل لكم الفكره على الله. ركزوا معايا واحد شويه. هنا عندنا واحد لا دغوات ا بي، ها هو، عندنا هنايا واحد سيكونت، هاد بي سي هو سيكونت، وكيكون معاه واحد الزاويه القياس ديالها راني حركتها نحتفظوا بها بشي قياس هنا، بحال مثلا القياس ديالها هو 38.7. اش غنديروا حنايا؟ غنرسموا واحد المستقيم واحد اخر هنا، بحيث نرسموا واحد الزاويه اخرى فيها نفس القياس تاع هذه، فيها 38.7، ونشوفوا واش غيكونوا لي دو دغوات باراليل ولا لا. يلا شوفوا معايا، غناخد اونغل بحال هكا وغنرسمو هكا. شحال فيها الشباب؟ فيها 38.7. انا من طبيعه الحال غندير واحد اللعيبه بحال هكا باش تجيني لتحت. اوب، ها هي. دابا الى عبرنا القياس تاع هاد الزاويه هادي، اوب اوب، شفتوا شحال فيها؟ فيها 38.7. يعني رسمتها دابا انا. نرسمو هاد المستقيم دي سي. شفتوا كيفاش جات دي سي و ا بي؟ دي سي و ا بي اي سون باراليل.